البيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. يا أعدل الناس، إلا في معاملتي فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أحسنتم. ايه يا دليلة، السنين تمر وانت مقابلة الحياطين، لا واحد اجى دق بابك ولا النصيب اندل طريقك، واللي بعمرك هسه صارن امهات وزوجن اولادهن وبيبيات، وانت هاي ظلتك. ايه يا باردة والله، البرد احس راح يموتني. احسن شي خلي اقوم انقع رجلي بماي حار افضل لي. عم تشربين دارسين؟ اي رحم الله والديك، اجا بوقته. اقول لك هيفاء، تدرين انت ايش قد حبابه؟ هذا الحكي وياي؟ ليش اكو غيرك؟ شبيك بس تتلفتين؟ يلا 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 امشي من قدامي. شكول شكول. هاي شنو عمه؟ بعدني ما متهنيه بالكلمه. تدرين اني كلش فرحت من قلتي علي حبابه؟ لا تكيفين، مو عليك. كل المدرسين اشتكوا منكم، ما ظل واحد منهم يتحملكم، حتى أستاذ معتز هذا أبو القلب الكبير ما تحمل. مشاكلكم كثرت ما إلها عد وحصر، غياباتكم هواية، درجاتكم ضعيفة. بعد ما أقبل أي واحد منكم يجي للمدرسة إلا وياه ولي أمره، مفهوم؟ أستاذ أني أبوي بالخارج. يعني وين بالخارج أفندي؟ بالحلة؟ بالديوانية؟ قل لي. لا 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 أستاذ، أبوي عنده صفقة باليونان. لعد شكم قابلني هنا؟ ما تروح وراه وتخلصنا. ما تداوم إلا يجي واحد من أهلك، ما أعرف أني، بأمريكا، بفرنسا، بالهند، حتى لو بالواقواق، افتهمت؟ أستاذ أبوي ما يقدر يجي، أنت تعرف وضعه خاص. خاص عام أني ما أعرف، يجي يعني لازم يجي، ولا ما أقبلك دقيقة واحدة بالمدرسة هنا، افتهمت؟ أستاذ مو هو أصلا يشتغل بمكان أصلا كلش حساس. حساس ما حساس، أنت لا تسوي لي حساس ما أعرف شنو، يجي يعني لازم يجي. وأنت أفندي؟ أستاذ أنا حاضر، شو وقت ما تريد الوالد يجيك باكر من الصبح. لك والله حرامات أنت ابن أستاذ معتز، أنا متحملك كل هالوقت الخاطر أبوك، لكن هسه بعد ما أقبلك بالصف إطلاقا. يعني هسه أجيب ولي أمري؟ حتى لو تجيبه بعد ما أقبلك أبدا. تدري ليش؟ لأن أنت عار على المدرسة وعار على أبوك، أنت عار. ويش؟ عاشت ايدك على هالدارسين. ألف عافية عمه، هني ومر إن شاء الله. يا رب تشربين الدارسين وانت راجعة من الحج. لو شنو رأيك يوم عرسك؟ شكرا هيفاء، بس تدرين يعني بيت الله موجود، لكن قطار العمر ذا فاتني قابل اركض وراه. اقول عمه ليش ما تسوين مثل ام جاسم؟ يا ام جاسم؟ ام جاسم جيران اهلي، هاي ام جاسم مش عيني عندها بنيه نامت على قلبها سنين، عنست ما حد بحالها. قوموا واخذيها الواحد يقول لك ايده بركه، وطاها مي ترشه، هي رشت المي وثاني يوم الخطابه تشبح على الباب سره. هسه أنا ما أريد سرة، واحد من هذول اللازمين سرة. تندليه؟ تعرفين عنوانه؟ انطيني اياه وداعتك تروح ايديا قبل رجلي. من يجي طارق من الدوام اخذه واروح لاهلي، وهم اشوف الجهال واسالك ام جاسم بعيوني. بس بالك وياك يدري طارق، فهمتي؟ تدللي. سهلة سهلة أستاذ معتز، ترى ما عندنا وقت نضيعه. هذه إشارة واضحة المفروض أستلمها. ما عندنا وقت نضيعه، هذا يعني السنوات تمر بسرعة. استعجل يا معتز، كافي تردد يا معتز، ما عندنا وقت نضيعه. خالد؟ ها خالد، سوالكم المدير؟ طلب اولياء امورنا. حتى قمت استحي من اواجه الادارة والمدرسين، كله من وراك. كافي عاد، راح تخبلني. أنا بابا الله يخليك، انا قلت لك 100 مرة اني مو مال مدرسه. العفو، أخاف قاطعكم، عندكم موضوع عائلي؟ لا ست حنان، استاذ توفيق طالبني. أخاف على مود الراتب داز عليك. على مود الراتب؟ اي جوزي. خالد تعال وياي. بنات شنو انتم ما ضجتوا من القعدة؟ شو نسوي غير اجتماع مدرسات؟ انا اليوم منسبة الكم مدرسة تحت التدريب. بنات ما اريد اي كلمة، ايش سكوت. عافية نهال، قلدينا شوية على ست جعجوعة، شلون تحكي؟ جعجوعة. بنات خبرتوني خباري، كلكم ما تجيبون اولياء الامور وكل واحد منكم يجيب هوية، وانا امور بالدراسة لان نتائجكم بالامتحان على ايش تعتمد؟ على الدراسة غير؟ لا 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 لا، نتيجتك تعتمد على شطارة القاعدة يمش بالامتحان، وعيونك تكون قوية بحيث تلقطين الأحرف من على ورقة. وشلون نقدر نتجاوز الامتحان ست جعجوعة؟ بالغش حبيبتي طبعا، يعني مثلا باللزقات على الرجلين أو بالأحرى السماعات موجودة. وتالي الغش. تفضل. سلام عليكم السلام. اهلا استاذ معتز. اولا اني جاي اعتذر نيابة عن خالد، وثانيا مستعد ان اكتب تعهد ان ما تتكرر مخالفات خالد. استاذ معتز، في تعهدات انت موقعها بايدك نيابة عن ابنك خالد وماكو فايده. اني اقترح اتركني اني وابنك هذا الطالب المشاكس اوجه له عقوبه انضباطية له والامثاله، ولا هاي ما طلعت مدرسه. شفت بابا؟ اني اتلقى نتائج اعمالك. ابني اريدك تفكر بمستقبلك، وهاي قدامك. هذا التوفيق المربي الفاضل يوجه اللوم الي. اسف بابا. بابا بالبيت، انت هنا مجرد طالب. لا، انت ابوي وولي امري، وانا اعتذر اذا مسوي شيء غلط. شيء انت الظاهر دا تراوغ. استاذ معتز، استلم راتبك وخليه بالمشاكس، اني اعرف شلون املص لك اذاناته. تفضل. آسيا سيل تجمعنا سوا. اشتريت خطم مسلسل التشويق من آسيا سيل. ربحنا الفورد اكسبلور، وهسه راح اطلعك مشاكل. جوائز رمضان 10 أجهزة آيباد يوميا، فورد تورس 2012، والجائزة الكبرى فورد اكسبلورر 12. وانت اسرع واشتري خطك واربح أضخم الجوائز. آسيا سيل تجمعنا سوا. آسيا سيل تجمعنا سوا. هذا راتبك استاذ معتز، وقع لي هنا. بقت رواتب 4 مدرسين، أنا راح أرجعها للتربية وما أتحمل مسؤوليتها إذا ما إجوا باكر استلموها. شي يريد يصير خليه يصير. ما اروح ارجع، لعبتي نفسنا. اروح ارجع، اروح ارجع، فضيها. يعني افضيها واستقري على رايي، تروحين للولد واحنا هنا ونراقب لك الاجواء، واذا ما تروحين وهذا افضل طبعا، نرجع حتى ونفضها. باي، الولد قاعد هناك، روحي. يلا، انت شو تقولين؟ اروح؟ روحي واسمعيه، شوفي رايه شو يقول. اي حيرتوني. فضيها، ورانا اهل ويسالون علينا. يلا يلا روحي. هلو حياتي. هلا. شلونك؟ زينة. تفضلي يا وردة. شكرا. حياتي، ليش كل هالمدة مقاطعتني؟ من وراك، من ورا الدقة الحقيرة مالتك. من حرقة قلبي يا لولي، انت انقلبتي علي فد قلبي. اللي سويته مو قليل، اكو واحد يسوي سوايتك؟ لو ما اصرارك علي فلا اجيك. ما ادري بيك هالقد قاسية، بعدين اللي يغلط يسامحوه، وانت لازم تعذريني. ما اعذرك ولا اسامحك. حياتي، اني اعوضك عن اي شيء بس ترضين علي، بس اريدك ترضى عني، ترضى عني، انا منك وانت مني وانت مني. ايه قشمرني بكلامك الحلو، قشمرني. اموت عليك حياتي، عازمك على الغداء، شو تقولين؟ مو اني مو وحدي، وياي صديقاتي الاء وسعاد. انت وصديقاتك على راسي، واذا تحبين هسه خابر اصدقاء اثنين ونصير كبلات، شو تقولين؟ اقول عمو، شو اليوم صاحبتك ماكو؟ عندها شغل، راحت وحدها. هسه راحة بلا رد. كل هذا لمصلحتك، انت لازم تبذل جهد اكثر. ما يصير ابوك استاذ اول لغة عربية وتخرجوا من جوا ايده اجيال وانت طالع مخربط. شوف زملائك، اكو بيهم كم واحد حالتهم تعبانة ويشتغلون، بس هم شطر، الا انتم كم واحد. ما يصير يا ابني، ما يصير، مو تمام. بلي بابا تدلل. بارك الله بيك، وإلك مني اليوم 50,000 دينار، اشتري اللي عجبك. ما شنو اليوم عام؟ تذبل الدوشيش كلبت بيه قامتي. الولد شفت اليوم المدير ايش قد نحيس؟ جيبوا اولياء اموركم على اساس هي سهله وعجيب ولي امرك. مكومين الاباء. ضعف الولد. والله اسفنبي. شلون دبروني؟ انا بالنسبه لي ادبر لي اب مرتب ومستعمل شوي. اني اخابر ابويا، قصدي بابي، وهو يدبر لي. يعجبكم اهلا وسهلا، ما يعجبكم نقعد ببيوتنا ونسكت. هسه لو عندي فكره اتخلص بيها من المدرسه كم يوم كان سويتها. سليم ميمون، وانا شلون تبقوني بوحدي؟ ممكن اكمل دراستي يعني من ثانويه الموعظه الاوكرانيا؟ معقوله؟ اي اعلانات ترس الحياطين. احنا هنا ما مدبرين، هنا بمعكرونيا. شوف حتى اللي مغلطني اوكرانيا، يقول لك اكو بنات هناك مو طبيعيات يخبلن، بس العيب بيهن اوكراني. طبعا سلونان على البنات مو طبيعي، مفتر الدول كلهن، ما خليت بغداد جديده، بياع، دوره، علاوي، كسره وعطش، ماكو احلى من بنات السماوه، وخاصه يم جبل حمد. هواي عندي تفتهم بالجغرافيا. بس هسه دبروني شلون ندبر اولياء امورنا؟ اقترح ناخذ عطله كم يوم من المدرسه ونرتاح بيها. احسن فكره. شنو رايكم نروح سفره لاثار بابل؟ لا شمرة عصا بدي ارله. لك عمر شمعة بالدار شمعة. من هنا. آسيا سيل تجمعنا سوا. اشتريت خطك اليوم؟ مسلسل التشويق من آسيا سيل. ربحنا الفورد اكسبلور وهسه راح اطلعك مشاوير هوايه. جوائز رمضان: 10 أجهزة آيباد يوميا، فورد تورس 2012 أسبوعيا، والجائزة الكبرى فورد اكسبلورر 2012. وانت اشتريت خطك اليوم؟ اسرع واشتري خطك واربح أضخم الجوائز. آسيا سيل تجمعنا سوا. آسيا سيل تجمعنا سوا. من هنا. ولك منو هذا؟ شو تسوي هنا؟ ولك اوقف، ولك اوقف تروح، والله ما تقدر، ولك شو تسوي؟ ولك اوقف اوقف اوقف، ما هدك، ما هدك، والله ما هدك، اخ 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 يا حمدية، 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 الحقي لي حمدية. آه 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 آه. يلا هاي جبت لكم عشاء وعصير. هسه وقت عشاء يا سبع، ما شوفنا بيا حال. شلون صار الولد اليوم؟ شوية أحسن الحمد لله. دقوم يا بروح للبيت انت واني ابقى يم اليوم. لا أني هنا باقية، أنت روح للبيت عود الصبح تعال. ها اروح للبيت؟ اقول لك هو شلون صار؟ مو قلت لك زين لا تلح يا سبع، روح عاد. خوش. زين ما محتاجين شيء. مو قلت لك ما محتاجين، ليش تلح تخليني اصيح من المستشفى؟ روح عاد. شكد مزعج هالرجال. اسم الله جبار، اسم الله جبار، جبار اسم الله عليك. أشوف وجهك بخير يا أبي. الله وياك، الله وياك يا ابني. ترى انت ما رايح لمكان غريب، العراق كله بلد واحد، بصرة، الموصل، الأنبار، انت بين ناسك واهلك، العراق واحد، العراق واحد، حتى لو صار أقاليم. الله وياك وليد، الله وياك، دير بالك على نفسك طارق. الله وياك روح. الخير فيما اختاره الله. يا حبيبي. بابا دير بالك على هيفاء والأطفال. بعيوني توصيني على بنتي وأحفادي. عمّا دير بالك على هيفاء واعتبريها أختك الصغيرة. إن شاء الله حبيبي، إن شاء الله. لقاءنا قريب حبيبتي. تروح وترجع لنا بالسلامة، حرسك الرحمن إن شاء الله. هيفاء دير بالك على زياد وحارة، ما أوصيك. أبوي أبوي أبوي. كافي بدي روح، روح ابني ما ظل لك وقت. ليش يا رب؟ ليش؟ شنو اللي جاني انا؟ هذا جزائي لأنه ربيت ابني على النزاهة والصدق. ليش؟ هذه مكافأتي. ابني يعوفني وأني بهذا العمر. استغفر الله، استغفر الله. قل لي خوما احد لعب بالغراض مال الغرفة؟ ابدا حضرة الضابط، انا من شفت الغرفة مخربطة على هالوضعية سديت الباب واتصلت بيكم. زين سويت استاذ. هسه اريد اسالك كم سؤال قبل حضور جماعة الادلة الجنائية. انا حاضر حضرة الضابط. خالد ايش قد يحب النوم. خالد ابني خالد اقعد، فات الوقت عليك. خلودي هذا الشباك مفتوح. خالد مسخن غادي نار. ابني خالد اسم الله، ابني اسم الله، اسم الله ابني. خلودي حبيبي انت مسخن ومريض. ها؟ اني؟ غير سد الشباك من تنام يا وليدي. شوف ايش صار بيك. راح اخابر اخذ لك اجازه واوديك للمستشفى. لا ماكو داعي، انا اروح وحدي المستشفى. لا تتهاون ويا نفسك يا ابني، اني راح اتصل واخذ لك اجازه. خذ راحتك خذ راحتك بابا. هذا طافي ما بي شحن. المهم راح اروح للمدرسة اخذ اجازه حتى ارجع اوديك للمستشفى. انا اروح وحدي، قابل اني طفل؟ لا بابا انت رجال واعتمد عليك، روح وحدك للمستشفى حتى اطمئن عليك. انا اليوم بمدرسة البنات.